مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ هنا صوتكم الجو من برا، عندنا مطر وبرد كلش قوي. هنا راح اسوي غدا، هو غدا هو عشاء يعني احنا ما نتعشى يعني. تقريبا طبخت هنا الساعة 1:30 الظهر. هنا اسوي شوربة عدس، بصل وثوم، حمستهم، حمست العدس، حطيت كاري وكركم، يعني شوربة عدس كل واحد يعرف يسويها، بس أنا صورت لأن من زمان ما مصورة. وحط عليهم ماي يستوي شوية العدس. أحط شعرية بيضة، ما أحمسها بزيت أو شي، لأن أطفالي ما يحبون اللون، إذا صار بيها لون الشعرية ما ياكلونها، مستحيل ياكلونها. هنا حطيت ماي، خلاص خلي لمن يستوي العدس أحط شعرية. هنا حطيت ملح، وهاي شوفوا هنا الشعرية حطيتها، طلع التليفون ما مصور. قليت باذنجان وبطاطا إلهم، بس الباذنجان أنا قعدنا ماي دافي وحط معلقة سكر ومعلقة ملح ونص كوب خل، مستحيل يشرب زيت. ومن تخلونه ساعتين ناقع تعصرونه انه بعدين تنشفونه بكلينس، مستحيل يشرب زيت، مستحيل. وسويت كباب عروق، لحم مثروم وبصل وطماطة وبقدونس وكروفس وبقسم وطحين خاشوقتين وملح وكاري وكركم. هنا سويت لهم سهرة بالليل تقريبا الساعة 6، محلبي وكرزات وشبس. انه الجو عندنا يعني برد وشي، ماكو شي يونس غير الأكل. انتم المهم طمنونا عنكم، ان شاء الله بخير. اتمنى تدعموني بلايك واشتراك. جو مرة ثانية من برا، والله الجو كلش بارد. مع السلامة وشكرا للمتابعة.